Hello, my dear students. Our lesson today about approximation. The last lesson in Unit 1 to Primary 4. Okay, let's go. What is the meaning of approximation? Approximation nearest that. That's mean nearest to. For example, 42 nearest to what? To 40. 47 nearest to what? To 50. طيب الابروكسيميت عشان اعرف اعمل approximation لازم اخلي بالي من شويه حاجات. نمبر 1 ايه هي؟ البليس فاليو. البليس فاليو ان انا عارف ان first number او first digit is called units, then tens, after tens hundreds, after hundreds thousands, after thousand 10,000, after 10,000 100,000. طيب ده number without decimal point. طب نفرض النمبر عندنا has decimal point يعني decimal number يبقى after decimal point is called units. اليونتس هنا مش هي الفيرست، اليونتس فين؟ after decimal point. after decimal point after units is called tens, after tens hundreds, before decimal point is called tenth, before tenth hundreds, before hundreds thousands. اوكي؟ يبقى انا لما اخلي بالي لما يكون في decimal point اللي after الديسيمال هو مين؟ اليونت. اللي before الديسيمال is called tenth. طيب عندنا الديجيت. طب نخلي بالنا بس الاول الفرق بين الديجيت والنمبر. الديجيتس اللي هي من 0 لغايه 9. تمام؟ طيب انما النمبر has 2 digits or more. اوكي؟ فاحنا الديجيتس عملناها 2 type. في poor digits وفي rich digits. من البور ل 0 وال1 وال2 وال3 وال4. اما الريتش ديجيتس بسميها 5 هي ال 5 6 7 8 and 9. ليه سميت دول بور وليه سميت دول ريتش؟ عشان البور not add، اما الريتش بتعمل لي add 1. بتعمل لي ايه؟ add 1. اوكي؟ طيب خلي بالي من حاجه تانية، اني ابقى عارف ان التنث ليها another names. in another names that tenth 0.1 1 over 10 1 decimal place. اما اليونت لا another name ليها هي الوول نمبر. خلي بالي من الكلام ده كويس قوي. اوكي؟ طيب بس انا لسه مش فاهمها قوي، تعال ناخد كده example ونفهمها تاني. هنا 56,421 دي علامة الابروكسيميشن. اوكي؟ زي الايكوال بالظبط. طب انا عاوز اعمل لها nearest to كام؟ to 10. Where is the 10? Yes, 2. A 2 look before 2. Before 2 is what? Is 1. Is a 1. ال 1 ده poor or rich? Poor. يبقى مش هيعمل add and put 0 from 1. يعني مكان ال 1 ده هنحطه ايه؟ 0. اوكي؟ لا لسه مش فاهمها. طب تعالى ناخد example تاني. 64,324. هنا عاوز اعمل لها approximate to 1000. Where is 1000? Yes, the unit tens 100,000. ال4 انا مش هبص على ال4، انا هشوف ال before ال4. before ال4 3. ال 3 دي poor ولا rich؟ poor. فهنا البور not add يبقى 3 becomes 0 and 2 becomes 0 and 4 becomes 0. But after ال 4 drop يبقى 64,000. Again 76,868. عاوز اعملها approximate to ايه؟ to 100. Where is 100؟ ده unit، ده tens، ده ال 100. ال 8 look not look to 8. look before ال 8. before ال 8 6. ال 6 هنا reach، فال 6 هتعمل add 1 هتبقى ال 8 ايه؟ 9. اما ال 6 وال 9 0. طب وال 6 وال 7 تعمل لهم drop هتبقى 76,900. again 94,687. عاوز اعمل لها approximate to 10,000. طيب ادي اليونت، ادي التنس، ادي ال 100، ادي ال 1000، ادي ال 10,000. ال 9
ال 9 before ال 9 4. ال 4 poor or rich poor. يبقى هنا مش تعمل add ال 9 تبقى 9 وبقية الديجيتس كلها تبقى 0. اوكي طيب تعالى بقى نشوف الاكزامبل ده. ايه ده؟ ده في ديسيمال هنا بقى. يبقى نخلي بالنا. where is unit؟ انا سامعك اللي بتقول لي ال5. لا احنا قلنا اتفقنا ان الديسيمال بوينت هي مين؟ افتر الديسيمال بوينت هو اليونت. يبقى ال6 هي اليونت. يبقى التنس 5. ال100 4. يبقى ال4 هتعمل look before ال4. before ال4 5. 5 poor or rich poor. هتعمل لي add 1. يبقى اول حاجه بس اخلي بالي منها لما انا هعمل approximate 200 اول حاجه نكنسل الديسيمال بوينت والبيفور الديسيمال بوينت. دول هيتكنسلوا اخلي بالي منهم. دول هنعمل فيهم ايه؟ هنكنسلهم delete. يعني 3 وال2 وال5 delete والبوينت delete. طب ال6 وال5 drop 0 تبقى 500 again. طيب هنا عاوز 264.521 عاوز يعملها approximate to كام؟ to 10. طب عشان نعمل approximate to 10 اول حاجه تفكر فيها وانت مغمض عينيك تعمل كانسل للديسيمال بوينت والبيفور الديسيمال بوينت. فاصبح عندي ده يونت ده التنس. التنس ده مين؟ ال6. بيفور ال6 4 دي بور نوت اد تبقى 260. اوكي طيب another example 6472.21 عاوز يعمل approximate بكام؟ 200. where is 100؟ قبل ما نقول where is 100 where is 100 سوري هنعمل cancel ل 21 والبوينت. الديسيمال بوينت والنمبرز اللي بيفور الديسيمال بوينت هنكنسلها. طيب يبقى ده يونت ده التنس ده ال 100. ال4 بيفور ال4 7. 7 بور اور ريتش تعمل لي add 1 لل4 تبقى ال4 5 and 7 و 2 become 0 but 6 drop تبقى 6500. طيب مستر تعالى ناخد الاكزامبل ده 876 عاوز اعملها approximate to كام؟ 2000. ايه ده؟ بس انا يا مستر انا عندي يونت وعندي تنس وعندي 100 ما عنديش 1000 فال1000 هنا بكام؟ بزيرو. فكأننا بالظبط كأن هنا في زيرو فهيعمل look before الزيرو 8. ال8 هنا poor or rich يبقى تعمل لي add ال1 للزيرو يبقى becomes 1000. طيب هنا 24 عاوز اعملها approximate to 100. where is 100؟ no 100 unit tens only يبقى ال 100 هنا بكام؟ بزيرو. before الزيرو 2 دي poor يبقى not add يبقى الانسر بتاعتي 0. اوكي طيب 5999 عاوز اعملها approximate to 10. where is 10؟ دي unit ودي tens. التنس before 9 هتعمل لها add. ايه ده؟ طب ال 9 هتبقى 10 نعمل فيها ايه؟ زي بالظبط بلس هنعمل 0 and renaming 1 over 9. ال 9 becomes 10 يبقى 0 and renaming 1 over 5. 5 becomes 6 تبقى 6000. اوكي طيب كده احنا خدنا approximate to 10 و100 و1000 and 10000 تمام. طب نفرض بقى ان احنا عاوزين نعمل approximate to 10th. where is 10th؟ 10th بالتي اتش خلي بالنا. يبقى before decimal point 10th دي ال 4. before ال 4 2 add or not add not add يبقى هنكنسل ال 21 كلها يبقى 56.4. طيب عاوزين نعمل nearest to 0.1. what's the meaning of 0.1؟ meaning that 10th. okay where is 10th؟ 2 before it 2 4 poor or rich؟ yes poor يبقى not add يبقى cancel 4 and put 2 يبقى هنا 643.2. طب nearest to 1 decimal place. what's the meaning of 1 decimal place؟ 1 decimal place meaning that 10th. اوكي طيب يبقى هنا ال 10th اللي هي ال 4 before ال 4 9 هتعمل لي add ولا not add؟ add. why؟ because 9 is rich يبقى ال 4 becomes 5 and 9 cancel. طب هنا ليه بنكنسل النمبر؟ مش بنعمل بوت 0 زي اللي فاتت لان هنا ده before الديسيمال. البيفور الديسيمال لما اجي احط الزيرو هنا has no meaning بيتكنسل.
اوكي طيب 1 over 10. What's the meaning of 1 over 10? Meaning that 10th. Where is 10th? 6. 6 before 6, 8. Pull or reach? Reach. Add or not add? Add. Add كام? Add 1. يبقى 94.7. طيب 0.1. Where is 10th? 10th اللي هي 2. Sorry, it's 3. Before 3, it's 2. Add or not add? Not add. يبقى هنكنسل ال 2 وال 5. يبقى 456.3. اوكي طيب 264.521. عاوز اعملها approximate to nearest to unit. Where is unit? ال 5. اوكي no احنا كل شويه شغالين tens. دي unit. Where is the unit? 4. excellent. before ال 4 5. طيب زي بالظبط ما عملنا في اليونت في ال 100 وال 10 وال 1000 نفس الكلام اليونت والون نمبر. اليونت هروح مكنسلين البيفور الديسيمال والديسيمال بوينت تمام. يبقى ال 4 becomes 5 يبقى 265. again عشان لسه انا ما فهمتش اللي فاتت دي تاني. طب هو عاوز to whole number. where is whole number? whole number meaning that to unit. where is unit? this 2 not this 2. to this 2 is called 10th. okay ال 2 دي before ال 2 add or not add? not add لان دي هنا poor. اول حاجه كنسل 1 وال 2 والبوينت يبقى 6472. unit هنا 53.76. عاوز يعمل approximate to unit. where is the unit? 3. before 3 7. ال 7 poor or reach يبقى هتعمل لي add تبقى 54 وكنسل البوينت وكنسل 76. اوكي طيب نخلي بالنا بقى من حاجتين. الحاجه الاولانيه حاجه اسمها brother. انا بسميهم brother انت عاوز تسميهم friends سميهم زي ما انت عاوز. اللي هي 2 times 5 equals 10. 4 times 25 equals 100. 8 times 125 equals 1000. الحاجه التاني لو انا عندي mixed number وعاوز اعمل له approximate to whole number to unit بعمل ايه؟ قال لي هنعمل النمريتور time 2 usually على طول. يبقى النمريتور اعمل له time 2. اوكي if answer more than or equal denominator لو لقيت الانسر بتاعتك هي more than or equal denominator هنكنسل الفراكشن and add 1 to whole number. طب لو انا عندي الانسر بتاعتي طلعت smaller than denominator هكنسل fraction بس without add 1. اوكي تعال ناخد example. هنا 5 and 1 over 3 ده mixed number عاوز اعمل له nearest to ايه؟ to unit. هاجي عند النمريتور اللي هي ال 1 اعملها times 2. 1 times 2 equal 2. ال 2 هنا smaller than ولا greater than ولا equal 3؟ لا دي smaller than 3 يبقى هكنسل الفراكشن يبقى 5 only. طيب 7 and 2 over 4 عاوز اعملها approximate to whole number. يبقى انا هنا هعمل ال 2 time 2 equals 4. دي كده equal denominator يبقى انا هعمل add 1 لل 7 becomes 8. طيب another example 16 3 over 5 nearest to whole number. يبقى انا هاجي عند النمريتور اللي هو 3 اعمل له time 2 يبقى 6. ال 6 هنا greater than 5 yes يبقى هنكنسل fraction ونعمل add 1 ل 16 يبقى becomes 17. اوكي طيب 3 over 4 عاوز اعملها approximate to unit. بردك هنيجي عند 3 نعملها times 2 يبقى usually numerator times ايه؟ times 2 يبقى 3 times 2 equals 6. 6 greater than 4. طب ايه ده مفيش هنا يا مستر عندي whole number يبقى احنا قلنا 0 يبقى هنعمل له add 1 يبقى equals 1. اوكي طيب هنا بقى 4 17 over 50 عاوز يعملها approximate to كام؟ 0.1 يعني 10th اخرها تي اتش خلي بالنا. اوكي طيب هنا مش هينفع اعمل ان انا اجي النمريتور اعمل له تايمز 2. اللي انا بقول نعمل تايمز 2 ده بس لما يكون فين؟ في الوول نمبر اللي هي اليونت. طب امال ده قال لي must be convert fraction to decimal number. طب انا ده 50 يا مستر دي مش 100 ولا 10 ولا 1000 زي ما خدنا قبل كده. ما عشان كده انا خدت البراذر من شويه قلت لك افتكر كويس جدا. طب يا مستر ال 50 مش في البراذر. لا بس خلي بالك انت عندك 5 في البراذر. يبقى هنعمل كفر للزيرو
واعمل تايمز 2 في النيميريتور والدينامينيتور تبقى 4.34 لان تحت هتبقى 100 مش هتبقى 10 لان انا هعمل 2 تايم 5 ب 10 وهنعمل الدروب للزيرو اللي هو بتاع ال 50 بقت 10 بقت 100 يبقى 2 تايم 17 تبقى 34 يبقى نعمل 4.34 اوكي. طب where is 10th اللي هي 3 before 3 4 add or not add not add يبقى 4.3 only لان ال 4 دي هتتكنسل اوكي. طب another example 6 and 17 over 100 عاوز يعملها approximate to كام؟ to 10th يبقى هنا بردك لازم اخليها decimal number يبقى انا هعمل drop لل 17 هنا عندنا 2 0 يبقى نعمل point after 17 يبقى 6.17 where is 10th اللي هي ال 1 before ال 1 7 add or not add add 1 يبقى 6.2 اوكي. طيب the last example 23 and 19 over 25 عاوز اعملها decimal place يبقى لازم برضه اخليها decimal number اوكي. يبقى انا عندي 25 يعملها times 4 وال 19 اعملها times 4 يبقى 23.76 where is this where is 10th 7 before 7 6 add or not add add 1 يبقى becomes 23.8 وبكده نكون خلصنا الابروكسيميشن. Goodbye and good luck.